السلام عليكم. وعليكم السلام. واش راك، لاباس؟ والله الحمد لله، شنو حوالك؟ معليش نسقسيك؟ تفضل خويا. منين انت؟ انا خويا من تونس. تسمع للراب دزيري؟ إيه، اكيد. Bon، ما نسمعش برشا راب دزيري، اما عندي مغني برك معناها نحبه برشا، نسمعه بالباهي بالباهي. معليش تقولنا شكون هو؟ تعرفوا الناس الكل، ومشهور في تونس برشا برشا. في الجزائر. نسمعه برشا برشا في تونس وفي الجزائر. المهم من الاخر. من الاخر وعلى الاخر. ال rappeur اللي تسمعه في الجزائر المفضل عندك؟ خويا لطفي Double Kanon، chapeau. ليه. تهبلون انتم بلطفي Double Kanon، لطفي Double Kanon. شابو ليه يا خويا، شابو ليه. ما تسمعش rappeur واحد اخر؟ عليه. لطفي. لطفي يهدر الصح خويا، صحيح بس صحيح. الرايت مايت كما يقولوا. هذا رايك وانت حر فيه. هو اخوي شحال ما نقول لك، يعني المفضل هذاك عندي لطفي Double Kanon، ما نبدلوش اخويا لاخر لحظه. وقت سمعت اخويا زاد شبط في اخر. المشاهدين الجزائرية عم يسمعوا فيك ويقعدوك يعطوك رايهم. Dédicace اخويا الناس الجزائرية كلها اخويا، ناسي واحبابي جملة وبالحمد. يا كما بارك نقولوا الله. نحن أخويا، بارك الله الناس فيك. كلها.